السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم طرطه تاع التفاح، ان شاء الله تعجبكم هذه الوصفه وتجربوها. تجي بزاف بنينه وطريه بلا كم بالكريمه، كريم باتيسير. نروحوا المقادير، نروحوا للوصفه تاعنا. في زلافه لهنا درت الدهان ولا مارغرين تكون طري، ودرنا لهنا السكر. المقادير تصيبوها قدامكم في الشاشة مكتوبين. نخدموا السكر مع المارغرين. ماذا بكم المارغرين تخرجوه من ساعة من قبل الفريجيدان باش يطرى لكم. لهنا عندي لافاني، مغرفة تاع لافاني باش تجينا لاباط تاعنا تجينا بنينه. نخدموا تانيك الدهان تاعنا. لهنا درنا حبة تاع البيض وصفر زائد صفر، ونخدموا العجينه تاعنا مليح، الخلطه تاعنا مليح. وعليها نزيدوا النشا، المايزينا. عندنا لهنا جوج مغارف تاع المايزينا. قلت لكم هذه العجينه تجي بزاف طريه وبنينه. القهوه هكا تاع العصر ولا تعجبكم. لهنا عندي كاس تاع الفرينه ونكب غير بشويه. العجينه تاعنا ما تجيناش يابسه، تجينا طريه. درت لهنا نص مغرفه تاع الخماره، ونلموها بيدينا بالاصابع، ما ندلكوهاش، غير نلموها. نخلطوها مليح ونزيدو نكملو الفرينه تاعنا. وماذا بكم تشوفوا الفرينه اللي تكون مليحه تاع الحلويات، تكون بنوعيه مليحه. ونخلطوا العجينه تاعنا مليح، نلموها ونخلوها تريح في الفريجيدان نص ساعه هكا ولا قد ما تقبض لنا مليح. ونخدموها. رانا نلمو في العجينه تاعنا مليح. ها هي تلمت لنا. نجيبو كيس بلاستيك ونلموها وندخلوها قلت لكم في الفريجيدان. نجيبو لهنا كاسرونه. عندي الحليب، نص لتر تاع حليب، وعندي لهنا السكر والمايزينا. نخلطوا كل شيء مع بعض. ديت نص كاس تاع الحليب باش نخلط المايزينا، ما نديرهاش ديريكت في الكاسرونه خاطر الحليب تاعي درته يحمى. ونخلطوا المايزينا مع السكر ومع البيض ومع المغرفه تاع لافاني. من يحملنا الحليب تاعنا نفرغوا فيها الخليط هذا تاعنا اللي درناه، وندوها لهنا في الغاز ونخدموها مليح. من يطيب لنا كريم باتيسير نديروها في زلافه ونخلوها تبرد. لهنا جبت الورق تاع الطهي وحليت العجينه فيها. ولهنا جبت السني تاعي، انا اختاريت لهنا السني طويل بغيت ندير فيه. واللي بقى لي العجينه درتهم في الطاختولات، فهذوك الصغار هذوك جاوني تانيك مليح. بغيتو تانيك ديروها في سني يكون مدور، لكم الاختيار، كل واحد وش يبغي يديرها. لهنا رانا العجينه تاعنا ما درناهاش غليظه، درناها شويه رقيقه باش طيب لنا وتجينا مليحه. درناها في الشفايف، ديروها مليح في الشفايف هذوك اللي ما تبقى لكم نص ماشي دارك. زيدوا قطعوا شويه، راني نقطع وزدت درتهم في الشفايف باش نغلق بهم. ماذا بكم ديروها شويه مليحه، ما ديروهاش غليظه بزاف باش تطيب لكم العجينه. لهنا جبت الفرشيطه وراني نثقب فيها كاع باش العجينه تاعنا من ندخلوها الكوشه ما تطلع لناش.
لهنا الكريم باتيسير تاعنا راه بردت لنا، ماشي بارده بزاف، مليحه. وراني نفرخها فوق العجين تاعنا، نفوتوها كامل، ندخلوها في العجينه. وراني منقيه التفاح ومعصرت له الليم باش ما يكحليش. نسقمو كاع الكريمه تاعنا، نسقموها مليح في الشفايف وكاع باش تجينا كاع متساويه. هاد لاطاخت تجي كي تاع المحلات ولا خير، تجي حمراء وتجي مليحه. نجيبو التفاح تاعنا ونديروه فوق الكريمه. لهنا في طبسيل درت مغرفه تاع السكر ودرت القرفه. بغيتي ديروها غير هكا، هذه غير باش تجي حمراء وتجي شابه، تعطيها لون. جيبوا صفايه ورانا ندردرو هكا من الفوق، معلي ديروا لها القرفه والسكر تجي واحد الريحه ما شاء الله. هي كاع رانا نديرو فيها القرفه والسكر. ندخلوها الكوشه ونخلوها طيب. شو ما شاء الله جات حمراء، جات مليحه. عندي لهنا المعجون تاع المشماش وراني نديره من الفوق. انا بالحق كنت باغي نديرها بلاجيلي ولاجيلي ما عنديش، نديرها بالمعجون لهنا. ولي قلت لكم اللي بقى لي هذيك العجينه درتهم من الطاختولات، خيما لي بقاو لكم هكا العجينه قاعده، عمرت هذوك لي طاختولات جاو تانيك شابين. جا المظهر تاعهم شباب وجا ما شاء الله. جات قلت كي تاع المحلات ولا خير. ان شاء الله تعجبكم هذه الوصفه. شو كي جات حمراء، جات شابه ما شاء الله. وقلت لكم هذو اللي بقاو لي العجينه درتهم في هذو اللي طاختولات تانيك جاو شابين. دروك نروح نقسم لكم طرف وتشوفوها كي جات. جات طريه وجات ما شاء الله، جات واحد البنه ما عندي ما نقول لكم. وجات طريه كاع تصبح لكم وتجيكم بنينه. ها هي الحبه تاعنا رانا قسمناها. شو كي جات من الداخل بالكريمه والتفاح وريحه القرفه ما شاء الله. شهيتكم في الجنه ان شاء الله. ماذا بكم تجربوها وتقولوا لي كي جاتكم. راه كاين التفاح، تفرحوا وليداتكم والعائله تاعكم. واحد يخدم حاجه في دارو تجي نقيه وتجي بنينه. لا عجبتكم هذه الوصفه ما تبخلوش عليا بلي جيم ولي كومونتير، وشاركوا هذه الوصفه مع احبابكم. ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. ومع السلامه.